السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة باب كندا. شكرا لكم، شكرا لكم من أي بلد كتدعموا وكتشاركوا هذه الحلقات. دائما سوف نستمر في هذه الحلقات على إجراءات والطرق القانونية والمشروعة للهجرة إلى كندا. كما قلت في حلقات سابقة، كيفية الحصول على عقد عمل، الالتحاق بزوج، طلب اللجوء، استثمار، الدراسة، هذه أشكال وطرق وبرامج للإقامة بكندا. اليوم غادي نتكلم عن واحد الموضوع، برنامج مهم وجديد جديد في القانون الكندي. هذا كيخص الناس اللي عندهم أنشطة ثقافية ورياضية، كيفاش يقدروا يديروا موضوع الهجرة. تابعوا الحلقة. شكرا. كاينين ثلاثة البرامج مهمة للهجرة إلى كندا. ما كتطلبش مؤهلات عالية، ما كتطلبش دبلومات عالية، ما كتطلبش اختبارات في اللغة عالية، فيها تسهيلات لأنها فيها نقص ديال اليد العاملة. هذا برنامج فيدرالي حكومي كندي. الأول هذا كيخص الناس اللي كيف كتشوفوا اد فاميليو، الناس المربيين والمربيات. شوفوا معايا مزيان. pour prendre soin d'enfants de personnes âgées، الناس اللي إما تربي الأطفال، إما العناية بالناس الشيوخ يعني العجزة، ولا الناس حتى عندنا مشكل كبير هنا، كاينين اللي عندهم دي بيزوان ميديكو، الناس اللي عندهم عاهات حتى هم كيحتاجوا لهاد اليد العاملة. هاد الناس اللي عندهم خبرة وعندهم الحب في العمل، هاد النوع من الأعمال ما كتطلبش مؤهلات ودبلومات عالية باش دير لونطري اكسبريس وباش تدخل في ديك. هذيك كتطلب ان تكون عندك الخبره وما عندكش دوسي كريمينال، دائما ما عندكش ملف سوابق، وما يكونش عندك مرض معدي. كتدخل كندا. ها هو غادي ندخلوا له. اش خص يكون عندك؟ خص تكون عندك حاجه كنشجع عليها، عقد عمل. كيفاش غادي تقول لي غادي نحصل على عقد عمل؟ رجعوا الحلقات، رجعوا المواقع اللي عطيتكم في الحلقات على باب كندا. ابليكي، قدم على عقد عمل كمربي، كإنسان كيقابل الإنسان ديك العجزة، ولا الناس اللي عندهم عاهات يعني دي زونديكاب. كتدخل له وكتجي لي كتجي كمقيم دائم، ريزيدونس بيرمانونت بور لي زاد فاميليو، مقيم دائم. هذا راه سان بروجي بيلوت، يعني تحت الاختبار تل 2022 جو كرو ولا 2023. ها هو هذا برنامج حكومي بدا من 18 جوان 2019. ما كيطلبش ريسبكتي لي زيكزيجونس دادمينستري، vous avez un offre d'emploi. هذه هي المهمه، عندك عقد عمل غادي تدخل. نقولها لك ببساطه بلا ما تقرا بزاف وفيها الاجراءات بزاف. ما يطلبوش لك اختبارات اللغه تكون عندك 8 على 10، مؤهلات ماستر لا ليسونس، نو. خبره، لقيتي عقد عمل في شي شركه، في شي اورغانيزم، شي جمعيه، يعطوك عقد العمل غادي تدخل مباشره بلا ما نكثروا الكلام. في حال ها هو هادو محتاجين ليهم، هذا بلا ما نطول فيه. بالنسبه للناس المربيين المربيات العجزه، الناس اللي عندهم محتاجين هاد الموضوع هذا. كاين موضوع اخر بالنسبه، هذا خبر مزيان بالنسبه لحد الناس قلال ما كيعرفوش، راه كاينين اجراءات اخرى وبرامج اخرى للدخول الى كندا. بزاف الناس عندها انشطه رياضيه ولا ثقافيه، ممكن تدخل. شوفوا معايا، فيزا بور ديماراج دونتربريز. ها هي بروغرام دو فيزا دو ديماراج دونتربريز. كيفاش غادي تدخل؟ ها هو غادي تقراوه راسكم، واخا كنمشي سريعا شويه باش الفيديو ما يكونش طويل. كنعطيكم انا لي غروند لين، يعني المعلومات مجموعه، وانتم غادي ديروا تكملوا من عندكم. غادي تروفي لورغانيزم ديزيني ابوي لابوي. شي واحد فرضا انت عندك واحد المشروع درتي له دراسه، كمثال هذا كناخذ كمثال، ما عندكش فلوس، انت شاب كتسمعني من اي بلد ولا شابه، لانتيليجونس ارتيفيسيال سيبوزون، لقيتي شي مشروع باغي ديرو ولكن ما عندك لا فلوس لا والو، كتصل باورغانيزم ديزيني هنا بار ايميل، ماشي كتصل بار كونسولا ولا ايميل، كتعطيهم ديك ليتود دو مارشي ديالك انت،
كتفهم واش باغي نقول. دراسة المشروع ديالك. الهاد كاينين خاصين ها هما دخلوا لهم راسكم وجبدوهم. فيزا بور ديماراج دونتربريز. فون كابيتال ريسك ديزيني، جروب دانفيستور بروفيدونس ديزيني، انكوباتور دونتربريز ديزيني. ها هما دخلوا لهم راسكم واتصلوا بهم، فيهم العناوين ديالهم، فيهم كلشي. كتقترح لهم المشروع ديالك. لا سيبوزون داك المشروع ديالك لقى الاقبال هادو راه شركات وابناك وخاصين باستثمار في المشاريع الاجنبيه اللي عندها مستقبل، يعني لي شاسور دو تال. هذاك لقاو انه هذاك المشروع ديالك انت غادي دير لهم ان جو، هذا كمثال ان نوفو جو دونفون، شي حاجه بحال هادشي ديال فورتنايت ولا سيبوزا، هذا كمثال. ربما يكون في اي ميدان اخر. ولقاو انه سافو لا بين كيكتبوا لك إلا تخ دابوي توكور، هما اللي كيخلصوا كلشي، هما اللي كيستثمروا. وديك لا تخ دابوي كتباع بها، كتجي بها ريزيدون بيرمانون. غتقراو راسكم ها هو باش ما نكثرش فيه. بروجي انتربريز بور ليدي بور لونتربريز بروغرام فيزا ديماراج دونتربريز. ديماري اونتربريز واخا ما عندكش حتى ريال، ما عندك حتى شي درهم ولا شي دولار ولا شي دينار في البلد ديالك، ولكن خص يكون عندك دراسه ديال المشروع وتتصل بهاد الشركات وهاد اللي ابناك راه حكوميه، اختصاص ديالهم بحال هاد النوع ديال الاستثمار. ماشي تسمع بنك صحابه بنك ديال البلد ديالك، لا، هادو خاصين بالاجانب. يعني نلقاو فيك ان نلقاو داك المشروع ديالك غادي يفيد الدوله والشعب هنا، ما غاديش يخليوك، غادي يجيبوك. شوفوا معايا مزيان. Si cette organisation décide d'appuyer votre concept d'affaires, il vous mettra alors une lettre de soutien. شي كنتكلم عليه في اي مشروع. انا عطيت مثال الانتيليجونس ارتيفيسيال. عندك شي مشروع كي فو لا بين، اليزي. ها هو فوند كابيتال راه فيه ميد مينيموم كيبدا من 200,000، يعني 180,000 اورو في البلد اللي كتسمعني منه باش كيبدا. وكيعطيوك تدخلوا له راسكم، ها هم ابناك ليسي كابيتال ريسك، توت هادشي راه حكومي. وهادو ثقوا بيا، لا لقاو فيك داكشي لقاو المشروع ديالك سافو لا بين، ما غاديش يخليوك، غادي تدخل واخا ما عندك حتى شي درهم ولا دينار في بلادك ولا ريال في بلادك، هما اللي غادي يخلصوا لك. هذا النوع الثاني بالنسبه للناس اللي عندهم افكار وعندهم مشاريع. الناس كاينين اللي هادو كيخص الناس اللي عندهم دي بيرمي ديتود وداكشي كنتكلم فيه. لي زيتيديون اللي كاين هنا في كندا ممكن تقدم على طلب عمل اون اتوندون باش تخرج لك الاقامه الدائمه. هذه بلا من راكم عارفينها. بالنسبه لي زونتربريز تاعهم، الناس المقاولون تاعهم راه عندهم كاين هاد البروغرام كيخصهم. غادي نجي لحاجه اخرى، حيت كاينين ثلاثه مهمين جدا. ترافايور اوتونوم، كنظن كلشي كيفهم شنو هي ترافايور اوتونوم. يعني انت عندك افير ديالك، بتيت افير ديالك في بلادك، انت ماشي شي شركه كبيره، ما عرفتش عندك الالومنيوم، كدير جو سي با، كدير اي مشروع خاص بك كيهمك انت. هاهو ممكن تدخل هنا كوم ترافايور اوتونوم هنا في كندا. هيا ردوا البال، راه اي مشروع هنا بغيت تقدم عليه، ملي كتقبل كتخلص 2775 دولار للدوله. يعني ملي كتقبل ديري تريتمون، هما ما دايرينوش هنا مع كيطلبوا حاجه لي دوني بيوميتريك، هادو كيطلبوهم كلشي. يعني كنهضر دائما على السوابق باش تشوفوا هاد البروسيسوس كي بو بريزونتي اون دوموند. شوفوني، هادو بالنسبه للناس لي ترافايور اوتونوم، يعني عندك بتيت افير بغات تجي دير بتيت افير هنا في كندا بهذا المعنى. Pour immigrer au Canada en tant que travailleur autonome, vous devez respecter toutes les exigences suivantes. Posséder une expérience utile. Avoir l'intention et la capacité de créer votre propre emploi au Canada. يعني انت الناس اللي عايزين التجاره والاعمال وداكشي عندك، ماشي هذا راه ماشي المستثمرون خصك تكون عندك 500,000 اورو، هذا بوحدو، هذا ما يكون عندك حتى ريال حتى درهم بهذا المعنى. remplir les critères de sélection établis par le programme. ندخلوا ليها باش نشوفوا شنو هما لي كريتير. شوفوا واش طالبين: expérience, scolarité, votre âge, compétences linguistiques. هادي طالبين compétences linguistiques، ما طلبوهاش في دوك الجوج الاخرين. votre capacité d'adaptation.
واش غتقدر تتاقلم مع الجو وتاقلم مع الناس هنا وتندمج؟ كنظن كلشي يقدر يندمج. واش رديتو البال واحد القضيه؟ ما طالبينش فون، لي فون ديسپونيبل دو 400 500 ميل دولار، ما كايناش. ما طالبينش لك الفلوس، فكره، تكون عندك فكره وعندك داك لو سونس ان عندك ليكسبيريونس، انت صافي 6 8 وانت جو سي با عندك افير ديال اي حاجه، الالومنيوم ولا سودور ولا اي حاجه، شي البوا، اي حاجه. اكزامان ميديكال، فيلتر سيكوريتي ضروري. هادو هاد ثلاثه البرامج اللي قلت لكم واللي ما معروفينش بزاف في الهجره الى كندا، غيطلبوا لكم ضروري ليكزامان ميديكال هادي ولي دوني بيوميتريك باش تشوفوا ما عندكش صوابع. كتهم بزاف. هاي سيرتيفيكات بوليس وداكشي دائما. شفتوا معايا مزيان؟ ها هو، غترجعوا لهم من راسكم. ثلاثه باش نعاود نقولوا لكم سريعا. ها هو، ما كيطلبوش فلوس. مربيه ولا مربي، انا ترافايور اوتونوم. وفكرتوني حتى الناس اللي عندهم دي زاكتيفيتي كولتوريل ولا سبورتيف. وي سي سا. عندك هذا راه بروغرام بيريود ديميغراسيون كندا اتلانتيك هو اللي يدير هادشي. حاجه اخرى، هادو ما غاديش تستقروا في كيبيك ولا اونتاريو، ولا غادي تمشيو لمقاطعات اخرين اللي كنت كنقول لكم دائما خرجوا على كيبيك واونتاريو، شوفوا مزيان. وغادي كنظن غادي تسينيو كونطرا انك غادي تستقر تما على الاقل عامين ولا 3 سنين كنظن، باش تعرفوا انهم محتاجين الناس ما تهربوش ليهم بهذا المعنى. وي لا تقبلتي غادي تسيني عقد انك غتبقى تما، ان انغاجمون. باش ما نغلطكمش كنظن اما عامين ولا 3 سنين، من بعد انت حر باش تبقى لي موا تما. نوفو برونزويك، نوفيل ايكوس، تيرنيف، لابرادور، دون لون دي سي بروفا. بغينك تمشي الاتلانتيك تعمر ليهم تما شويه. راني تكلمت في هذه، رجعوا الحلقات كيفاش تدخلوا ليهم وداكشي بالنسبه للناس صحاب اونطري اكسبريس. هادو راه كيجيو على 6 شهور عام. مربيات العجزه والاطفال، الناس اللي عندهم امراض اونديكابي، هما تقدروا تجيو بلا اختبارات، بلا دبلومات عاليه، بلا كفاءات عاليه. ديك الهضره ديال الاونطري اكسبريس بوحدهم هادوك. ديماراج دونتربريز تكلمت فيها راك فهمتوها. عندك فكره، يعطوك الا تخيسي من شي بنكه ولا شي شركه ولا شي حاجه، دخلوا لهم، راه اتصل بهم مباشره. شي مشروع وكيفيد هنا وعنده نجاح، هما يجيبوك. ما محتاجين لا فلوس، محتاجين الفكره ديالك. ترافايور اوتونوم، عندك لو سونس ديال لي زافير كيف كنقولوا. حتى الناس اللي كيديروا هادشي الثقافي والرياضي محتاجين ليهم. ها هي اكتيفيتي كولتوريل و سبورتيف. راه كاين ناس كيكتبوا لي نهار كيقول لي بالنسبه للناس صحاب سبور. وي ها هم. عندك شي حاجه في اكتيفيتي، يعني خص تكون عندك ليكسبيريونس وعندك لي بروف، وهذيك كيطلبوا شويه اللغه لانك غادي تخدم مع لا كوميونيتي، تخدم مع الناس. كولتوريل سبورتيف قدم، ما محتاجين لا فلوس لا كفاءات عاليه لا والو. ما يكونش عندك سوابق وتكون عندك دوسي ميديكال يكون عندك مزيان، ما يكونش عندك مرضي. قدم له. غنخلي لكم الرابط، هادشي راه مشرح مبسط باش تابليكي دائما. باش ما نطولش غادي ترجعوا لهنا. هو غوفرنمون كندا، ملي كتجي لهنا اون دوموند اوفرير اون سيسيون، كري ان كونت وكتدخل كدير لا دوموند ديالك اون لين. انا نخلي لكم الرابط ديالها. هادشي راه غوفرنمون كندا، ماشي كلام فيسبوك ولا انستا. غوفرنمون كندا كنجبد لكم القوانين اللي مخبيه لداخل. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. شكرا لكم، الى اللقاء.